تقريبا هي دي البيضة الأخيرة اللي هتبيضها الفرخة دي دلوقتي، وده لأنها هتدخل في مرحلة هنعرف عنها كل حاجة دلوقتي وبالتفاصيل. والمرحلة دي أو الفترة دي بنخلي الفرخة تمر بيها عشان الإنتاج يزيد معاها. وكمان اللي احنا بنعمله ده أوفر بكتير من إن لو هنجيب كتكوت من أول وجديد ونقعد نربيه. يعني تقريبا اللي احنا هنشرحه ده بيوفر نص التكلفة اللي هنربي بيها الكتكوت لحد ما يبدأ يبيض. ولو لاحظنا كلنا في العلافات هنلاحظ مادة بيضة بس هي اللي موجودة دي، ومفيش أي وجود للعلف. كل اللي موجود قدامه هي المادة الحجرية البيضة دي، واللي بنستخدمها في الفترة الحالية أو في بداية الفترة اللي احنا هندخل فيها الفرخ، ألا وهو الجير. وده بنستخدمه عشان نزود الكالسيوم عند الفراخ قبل ما ندخل في المرحلة دي. وطبعا الجير أو الكالسيوم هو أهم عنصر عند الفراخ عشان هو اللي بيكون القشرة بتاعة البيضة. طبعا نقص الكالسيوم ده كارثة لأنه بيخلي قشرة البيضة رقيقة جدا واللي هي البريش. والفترة اللي احنا هندخل فيها دلوقتي هي فترة القلش. وتعالى بمنتهى البساطة اشرح لك يعني ايه قلش وايه اللي بنستفيده لما بندخل فراخ في فترة القلش. اول حاجة الفرخة بيكون وزنها تقريبا من كيلو 800 ل 2 كيلو. اول مهمة عندنا وهي ان احنا بنصوم الفراخ لفترة معينة من الزمن تقريبا اسبوع، وطبعا بتكون صايمة عن العلف مش عن المية. وفي الفترة دي تقريبا وزن الفرخة بينزل من كيلو 800 او 2 كيلو لحد كيلو 200. وكيلو 200 ده هو الوزن اللي بيكون عليه الفرخة في الفترة اللي بتبدأ فيها تبشر بيض. يعني بصورة اوضح شوية، احنا لما بنربي الكتكوت لحد ما يبدأ يبيض بيكون وزنه مع بداية أول بيضة ليه كيلو 200 كيلو 300 تقريبا. اللي احنا بنعمله بقى بنعمل اكننا رجعنا الفرخه لعز شبابها تاني عشان تبدا تبيض من جديد وتبدا انتاجها يبدا يعلى تاني. وده طبعا بيجي نتيجه ان هي مش بتاكل. وطبعا مع بدايه الفتره دي الانتاج بيبدا يقل لحد ما يوصل 0%. وده طبعا البديهي لان الفرخه دلوقتي مش بتاكل، فهتجيب منين علف عشان تحوله لبيض. وبعد ما الفرخه بتوصل للوزن اللي احنا عايزينه بنبدا نديها علف على قد احتياجاتها اليوميه بس، اللي هو على قد ما تعيش بس، واللي بيكون حوالي 60 جرام. ولكن خلي بالك طبعا ما بيفوقش معانا وما بيكملش معانا غير الفرخة الشديدة، وده الطبيعي لان مش كل الفراخ هتستحمل الفترة دي. ولو جينا حسبناها طبعا بالنسبة للكتكوت فطبعا بيكون في نسبة نافق، فطبيعي ان يكون نسبة نافق برضو موجودة في القلش. طبعا بقى في المية بنبدأ نحط لها فيتامينات ومغذيات وحاجات زي كده كتير عشان تبدأ تقاوم الفترة دي. ونقدر نعمل كده مرة واثنين وثلاثة، ونقدر نشغل القطيع لحد 3 سنين تقريبا. يعني انت دلوقتي مش مجبر تستخدم القطيع بتاعك سنة واحدة وتقلبه، لا تقدر تستخدمه سنة واثنين وثلاثة لحد ما تستنفذ الانتاج بتاعه. ولكن طبعا ما ينفعش حد ينفذ الخطوة دي على عدد كبير جدا الا هو فاهم هو بيعمل ايه كويس جدا، لان في حاجات كتير محتاجة تتظبط زي نسبة الاضاءة وعدد ساعات الاضاءة، وكمان درجة الحرارة اللي المفروض العنبر يكون عليها ساعتها. وطبعا احنا بنقلل نسبة الإضاءة جدا. وبعد الفرخة ما بتخلص الفترة دي بنبدأ نديها تحصين. طيب خلصنا بقى الفترة دي وعدينا من كل المراحل اللي المفروض نعدي منها في فترة القلش، برضه بنتعامل مع الفرخة بعد ما بتخلص القلش وكأنها كتكوت وكبر، ونبدأ نزود له في احتياجاته واحدة واحدة. نبدأ نزود له مثلا في الأكل، نبدأ نزود له في نسبة الإضاءة، نبدأ نزود له في التهوية. ساعتها هنلاحظ زيادة في الإنتاج، وبعد كده نبدأ نجمع البيض بتاعنا من جديد ويبدأ يوصل العنبر لإنتاج أو ذروة الإنتاج. ولكن خلي بالك عشان في نسب معينة بنثبت عندها في الإضاءة وفي العلف وفي التهوية، يعني بمعنى صح مش عمالين نزود في احتياجاتها عمال على بطال. وعلى المستوى الشخصي أنا بحبذ جدا فكرة القلش لأنها بتوفر عليا تكاليف العلف وتكاليف لتربية من أول وجديد وتكاليف لكل حاجة تقريبا بتنزل. طبعا انت بتختار العنبر اللي كان بدايته قوية في الانتاج عشان يبدأ يديك انتاج قوي تاني من اول وجديد، ولكن ما تروحش تختار عنبر اساسا انتاجه كان قليل في البداية وتقول ده هيجي منه وهيبدأ ينتج تاني من جديد.